ماذا لو كانت فلسطين بجوار الجزائر؟ سؤال رفعه الزميل كريم شعير على مسامع الجماهير الجزائرية والفلسطينية التي اكتسحت ملعب الخامس جويليا الأولمبي، فكان التفاعل على النحو التالي. لو كان جات فلسطين قدام الجزائر الحكاية باينة حبيبي، شغل بلا ما نقولوا واش راح، باينة سما la réaction تاعنا بلا ما نحكوها، باينة بلي راح تكون باللي n'engager وما عندناش اشكال، سما normal دخلوا على ربي والموت وحده و normal، وهذه هي ونتضامنوا معاهم، صح يسلمك normal. كون جات فلسطين قدام الجزائر رانا دخلنا، ماشي رانا دخلنا ولا يتحرت ça fait longtemps، كون ماهمش مساكن راك تعرف كيفاش راهم مساكن، ماشي غير انا، الجزائريين complet ولا المراركه والتوانسه وكما يقول لك l'Afrique complète تدخل لفلسطين، والجزائريين بصفة خاصة، الجزائريين معروفين حارين. كون جات فلسطين قدام الجزائر كون الاستقلال داتو بكري، ماشي دروك مازالت في النزاعات، مازالت في الحرب في غزة وهكذا، وراك راه يصرى. نتمناو متمنين احنا كون جينا في بلاصة مصر، كون جيت في بلاد كوراني ثم انا يا خويا نجاهد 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 في سبيل الله. نحروها صاحبي، انا الاول اللي نطلع، بصح صاحبي ما نقدرش نطلع السوندويش 10,000، راك تسمع؟ بصح نحاربوا حنايا. انا ناكل تراب في الجزائر ونحررها. يا خلاص كاع نحروها، احنا باينين باللي نحروا فلسطين، احنا لا احنا ماناش محررين صاحبي. كيف يا اخو جت فلسطين قدام الجزائر يا اخو نحروها كامل، نروحوا هادو اللي هم قدامنا والناس كاع و l'Algérie كاع نروحوا كامل، puisque هنا راهي خويا، راهي هنا يا خويا فلسطين. اخويا كون جات الجزائر قدام فلسطين لن نبخل بالغالي والنفيس في سبيل تحرير هذا الشعب الذي عانى والذي عانى ولج استعمار اليهودي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ندعو لفلسطين، ان شاء الله ربي يحررها. نحرروها باذن الله عز وجل. حنا هنا في الجزائر ما عطاوناش الحرية، sinon كان بعثونا لتما وراس ولادي غير الروح، ونحررهم باذن الله عز وجل باذن الله. حنا خاطينا كرة القدم، انا العلم اللي جابني لهنا تاع فلسطين. انا واحد فيهم نروح في سبيل الله، واش نروح نجيب نروح نجيب ما نسحقش دراهم خو، ما نسحق un invalide معوق، ما نسحقش دراهم انا خو. كانت وجدت فلسطين زاد الجزائر لو كان نروح ن défendre les couleurs فلسطين، نكريد القبايل معناتها ديون زعما يتسوحقار ديدس غير الموت، لكن كنرز ولا نكنو. ذا بينا وكان جات قدام في الجزائر، وحنا رانا حابين تكون قدام الجزائر، ماذا بينا؟ واش نديرو؟ حجره بحجره نمد لهم البلوغ، ما عندهمش سلاح، معليش ما عندهم سلاح، نمدوا لهم حاجة اللي تنفعهم هما ونخدموا لهم سلاح. والله شوف، لو الجزائر اجت جنب فلسطين، حسب ما شفنا من هذه الجماهير تولي فلسطين دولة حرة من زمن بعيد جدا كانت حرة. احنا ماشي تاع هدرة وكاع، احنا تاع حرب، احنا نحبوا نحاربوا. يا رجال هي علوا الكوفي، حيوا الابطال، حيوا الفلسطيني. يا رجال هي علوا الكوفي، حيوا الابطال، حيوا الفلسطيني. مباراة تاريخية بأبعاد قومية أخوية كالتي احتضنها الصرح الرياضي الأضخم في موطن الأحرار والشهداء. مباراة استقرت نتيجتها على واقع رسالة مدوية مفادها فلسطين في قلوب الجزائريين ظالمة أو مظلومة. شكرا لشعب الجزائر، أنتم في القلب. هي كلمة يرددها الجزائريين جيل بعد جيل، يجسدون ما قاله الشهيد هواري بومدين. نحن مع فلسطين ظالمة ومظلومة، يرددها الشيخ، الفتى الكبير الصغير. شكرا للجزائر، شكرا على هذه الأجواء الرائعة. شعب فلسطين يحبكم وأنتم في القلب. شكرا للجزائر. منتخب الفدائيين فاز على المحاربين على الورق بهدف من دون رد، والجماهير الجزائرية أحرزت انتصارا باهرا بعدما هزت الكيان الصهيوني بوقفة دعم وإسناد هي الأولى من نوعها في تاريخ الرياضة العالمية. هذا اللقاء الكروي الودي يأتي في إطار تأكيد الأخوة والترابط والتلاحم بين الشعب الفلسطيني والشعب الجزائري. وأكبر دليل على هذا الترابط والتلاحم ما شاهدناه من حشد جماهيري مبارك وعظيم من الشعب الجزائري، وهذا يؤكد على أن الجزائر مع فلسطين ظالمة ومظلومة. فلسطين الشهداء ثبت يقينا أنها لم تكن سوى عبارة جزائرية الابتكار، مفعولها كان أشد من صواريخ الأنظمة العربية التي تآكلت بفعل تعاقب الأزمنة والأجيال. عبارة ارتجفت على إثرها أرض ارتوت ذات ثورة من خمسينيات القرن الماضي بدماء العرب بن مهيدي وسي الحواس والفحلة فاطمة سومر وسائر الشهداء.